اليوم اشتريت 13 مبروك، ماكو مبروك. اي والله الاوضاع زينة عمي. يا ولد، اليوم متوعد على السيارة، ترحون وياي؟ يلا ماشي. هذا. اهو يا ولد، بحاذ يا لجي العطلات هو وابنه. ضموا فلوسكم، ضموا. ضمون ضمون عسرة ضمون، يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا سعودي. انتم جماعتي وانا جايكم وامون عليكم. اي حبيبي. هذا ابنه حالته تعبانة وكلش تعبانة. والله العظيم لحد الان ما مستلم الراتب. والله انا ما رخصتكم، خابرونا. يلا يا ما رخصتك. يعني. وين؟ هلا جماعتك عفاك وراحة، هلا هم جماعة. ومع الاسف يعني انا ما اظن هيك، يعني جماعتي، يعني انا ايش طلبت منهم؟ كم فلس على مود انقذ حياتك. يلا ابويا، الله كريم، الله موجود، الله موجود. مشينا، يلا مشينا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله سعود. شلونك؟ شلونك صحتك؟ الله يحفظك. شوف، يعني انا لو ما انت ابن عمي ما اجيك. انا ابني وضعيته تعبانة حيل.